ايش الحلقة بالعربي مش بالكردي؟ طيب انت كيف راح تعرف انه عم احكي عن تاريخك الاحتلالي اذا ما حكيت بلغتك؟ لماذا لم يستطع المحتلون العرب الذين احتلوا كردستان بحجة بين قوسين الفتح الاسلامي على محو الشخصية الكردية كما فعلوا مع بقية الشعوب من فينيقيين كاللبنانيين وكنعانيين كالفلسطينيين وأقباط في مصر وأمازيغ في المغرب؟ طبعا موضوع الأمازيغ يختلف، كون الأمازيغ استفاقوا منذ سنين عديدة ويعيدون لغتهم ويعرفون تاريخهم جيدا. طبعا الجواب لأن لا لغة المحتلين ولا تاريخ المحتلين كان أقوى من تاريخ ولغة الشعب الكردي، لأن الشعب الكردي شعب ذو تاريخ عريق في الشرق الأوسط، موطنه الأصلي، لديه تاريخ وحضارة ممتدة في جذور الأرض التي يسكنونها حاليا، والمحتلة من قبل 4 دول مصطنعة طبعا، هي سوريا، العراق، تركيا، إيران. الكرد أقاموا حضارات لم يقمها المحتلون. لغتهم القوية أثرت على لغة المحتلين وليس العكس. المحتلون هم من استفادوا من اللغة الكردية واقتبسوها واستخدموها في كل كتبهم. فالكرد منذ ما قبل الميلاد أنشأوا حضارات عظيمة كالخورية، الميتانية، السوبارية أو سوبارتو كما يطلق عليها، الحورية، الحورية. طبعا العرب يقولون حوريين، هم خوريون أي الشمسانيون كونهم كانوا يعبدون الشمس. الميتانيون كونهم كانوا يعبدون ماه أي القمر. الميديون، وبعد ذلك الساسانيون، الحضارة الساسانية. طبعا وبعد الغزو العربي الإسلامي حيث أطلقوا عليه لفظة فتح، وهذا طبعا غلط، ليس فقط خطأ ولكن غلط وينافي ما جرى وما حدث. كتب التاريخ مليئة عن الكرد وتاريخهم. في الألواح السومرية طبعا يتحدثون عن مملكة كاردا. زينيفون القائد اليوناني والمؤرخ اليوناني ورحلة 10,000 محارب يتحدث عن الكرد وعن شجاعة الكرد حينما عادوا من بلاد فارس عندما استنجد بهم ملك الفرس. وحين عودتهم طبعا يكتب بأنه التقى بشعب عنيد كانوا يخرجون عليهم ويحاربونهم. أما بالنسبة للغة الكردية فهي أيضا محفوظة في ديانة ماني الكردية. الألمان اكتشفوا هذه الوثائق في صحراء الصين حينما كان الألمان يبحثون عن ذاتهم، بالإضافة إلى الوثائق البهلوية الساسانية. طبعا بهلة اسم منطقة جنوب كردستان الحالية، أي كما تسمى دستوريا في العراق إقليم كردستان العراق. بالنسبة للتاريخ الكردي غيري تحدث عنه وهم من المتخصصون، وأنا أيضا استنادا إلى مصادر ومراجع تحدثت عن التاريخ الكردي بالمصادر والمراجع والوثائق. لذلك نرى بأن المحتلون لم يستطيعوا إنهاء الشخصية الكردية كما فعلوا مع الفينيقيين، الكنعانيين، الآراميين وغيرهم، ولن يستطيعوا. والدليل أننا موجودون، نتحدث بلغتنا الكردية، نحيي ثقافتنا، نحتفل بأعيادنا القومية، ومستمرون على هذا النهج. السبب الجوهري لأن الشعب الكردي شعب قديم عريق ذو لغة عظيمة، أستطيع أن أقول، لأن مفردات اللغة الكردية مفردات كثيرة جدا جدا، مع جميع اللهجات يتكون كنز من المفردات بالنسبة للغة الكردية. لذلك أتمنى دائما على الكرد أن يهتموا بلغتهم الكردية، ومن لا يعرف اللغة الكردية فالسوشيال ميديا مليء بدروس اللغة الكردية. تعلموا اللغة الكردية، فهي لغة
راقية رائعة مرنة وصعبة في نفس الوقت. وزردشت أيضا كتاب الأفيستا. الآن مثلا عندما يتحدث العارفون عن لغة أفيستا يتبين لنا كمية المفردات التي أخذها العرب منهم، ككلمة آمين مثلا، هم يقولون آيين في كتاب زردشت النبي الكردي. طبعا ديانة زردشت يوجد فيها الصوم، يوجد فيها عيدين، يوجد فيها الصراط المستقيم. يقول زردشت حينما يتحدث عن هي الحسنة والكلمة الطيبة والعمل الصالح